روحي طلعتوها، ايش بيكم؟ والله بيكم بقناتنا يا جماعة. اليوم انا ومريم اجتنا فكرة جهنميه. راح نسوي مقلب الاستفزاز بسرعة، واليوم راح نبكيها ومقلب التجاهل بنفس الوقت يا جماعة. سرى اليوم راح نغثها، راح نبكيها، اليوم راح نقلب لها البيت، راح نطلع برا. متفقين انا وسرى ومريم انه نسوي فيديو راح ننطي السرى 3 دقائق بالماركت تشتري اي شيء اللي تريده، بس انا ومريم اتفقنا انه راح نضوجها وما نخليها تشتري كل شيء، واليوم راح اليوم الله اللي يستر، صح؟ شواكيك صارت بشواكيك يا جماعة. سرى يلا شو وقت نطلع الماركت راح يعزل، ما دا اصور مطفي. يلا جاهزين مريم؟ جاهزين. يلا مقدمه. يلا بيكم بقناتنا، شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونون بألف خير يا جماعة. اليوم يوم سرى راح ننطيها شنو؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم راح ينطوني 3 دقائق بالسوبر ماركت. بيتش صدق ايش بيك ايش بيك ايش بيك جامدة طالعه. سوى شوية حماس، شوية سوى حماس. يلا عيد يلا كافي يلا عيب بس اسكتي. 1 2 3. هلا والله بكم بقناتنا، شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونون بألف خير يا جماعة. اليوم يوم سرى المفضل. لبسك ما حلو، ما حلوة؟ ما حلوة صدق. ايش بيك طالعه وجه الطاوه طالعه؟ ايش بي؟ احكي شوية احكي. خليك راح افر ما علي، لا على خلينا نعيد. يلا من نرجع نسوي المقدمة، من نرجع. لا عيدها، من نرجع عيدها. شنو من نرجع؟ كرسي تخربط ام الدنيا. 1 2 انت جر عدل. 1 كافي. 1 حلو راح اقتلها تقول لي لبس. ان شاء الله تغارين من عندها تي. طالعه شجرة مالك كريسماس. اي والله شجرة ما. يلا 1 2 3. هلا والله بكم بقناتنا، شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونون بألف خير يا جماعة. اليوم يوم مريم. ايش بيك بس ضحك؟ ايش بيك؟ وشو ايش بيك يا معودة خالقتنا؟ طالعه تشبهين انتم. لا هذا شالك محلول. مريم لا تتجاوزين ايدك راح اكسرها. يلا من نرجع. والله ما اسوي مقدمه، من نرجع. يا جماعة ما اسوي فيكم الجو بارد كلش برا بحيث حتى رجعنا عصر. اي والله رجعنا على الشتوي. يا سراء لا تشترين غراض هواية من الماركت. لا لا. واقدم لكم هنا. مريم هذا انا اختارتي هي كلش حلو. مرة والله كلش حلو ال tracksuit طالع زين يجنن. واحد اخضر وواحد وردي. يلا يلا يلا. ايش بيها؟ ايش بيها؟ مو دا اسولف. متى تعجبينا بالتصوير اليوم؟ طالعه تخزي. خزي. امشي امشي. جريتي عدل حتى الفيديو ما صوره، احترمي نفسي، شو تحكي شغلات اكبر من عندك. نسوي فيديو تيك توك مال رقص، دروح انت ما عندك كملي. لا تشاقه ايش بيك؟ لا تعلمها على شغلات اكبر منها. انت شو عليك انت بيها؟ لا تيك توك تعلمها على شغلات اكبر منها، ايش بيك؟ وزين انت شو عليك انت؟ هاي تصور علي شنو تعلمها تيك توك ترقص؟ والقران ترى ما صور الفيديو. اقعد ايش تعلمها؟ ايش بيك؟ خل ترقص، وذا خلي ترقص. يلا ارقصي حبيبتي، يلا خل ترقص. يلا ما ترقص، امشي يمي. هسه تشوف الرقصة مالتها، تشوف خلينا يلا calm down شلون؟ يلا شو حبيبي؟ يا بيبي ايش بيها قابل؟ ايش بيها تتعيط؟ اقول لك ما يعجبك الفيديو، ما يعجبك تشترين بيه 3 دقائق بالماركت، طب تجاوز اختي. تتجاوز من بدا الفيديو لي هسه. لا ما تتجاوز. لا ما تتجاوز مريم، مريم ما تتجاوز. طفولية. هي مريم لا لا على الخاطر، لا لا على الخاطر. ما تتجاوز. ما عليك شو تبيها. وخر من يمي راح. يلا من هنا. قولي لي العفو، وخر. مريم قولها العفو، مريم قولها العفو. العفو. لا لا على الخاطر. لا مريم ركضي. السرعة الخاطر عم سيدك راح ينكسر التليفون. اخ بدنا نطلع، يلا بدنا نطلع، امشي بدنا نروح. مريم والله ما فوت لك اياها بسيطة. يلا دي يلا دي يلا برا بالماركت نضوجها تماما. يلا او من نرجع للبيت، اقول لك من نرجع للبيت نكسر بيض ونسوي البيت كله تبي ريحه بيض. خزي والله حلو. خزي امشي مريم امشي. امشي مريم امشي. خزيتينا النسوان يباعن عليش تقول باع ذوقها يخزي. اي مريم حلو؟ لا ما حلو. امشي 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 امشي. سرى شغلت لك المنبه لان انت الظاهر راح تظلين تفترين 3 دقائق وين ما تريدين باي ماركت الك. تمام؟ مع السلامة. يلا بس هاي باع. امشي مريم ذوقها يخزي، امشي امشي امشي. غير اعرف انا شنو. شلون تزوجتك اني ما اعرف، شلون اقتنعت بيك؟ شلون اقتنعت بيك؟ الصيفية لازم طالعه كأنك طرشانه، امشي. اي يلا bye bye، يلا يلا. درد اعلمها حتى منها وغاد تفتح بث بالشارع وتحكي مال تيك توك. اي درد اعلمها، يلا اخذي اعطيها التليفون. شو؟ شدت؟ عوفيها عوفيها. والله بعد ما نطلع وياك. انتو خزيتوا. خزيتينا، انت خزيتينا. ونص والله. زين يلا البس القبوط خلينا نشوف عليك. البسيه. عيب عليها ونقول لها يخزي القبوط ونركض، okay اتفقنا؟ حتى نورطها. اي هيك ونركض وراها، تمام نركض. الله شو بيها؟ شو بيها؟ طالعه كأنك باتمان وحلوه، امي دانا على الذوق هذا. اي والله امي دانا على هذا الذوق ايش اللي يخزي. لا مريم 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 طالعه تخزيني يا ولي على القبوط. ما اريد والله، لعبت نفسي بالشغل. هاي ايش بيها هاي؟ اوف شنو الميديا، شنو هذا الذوق اللي يخزي؟ ما اريد امشي، خلينا نطلع. لعب ذوقك يخزي صدق لعبان. شنو هاي؟ ايش بيها؟ روح للبيت يلا. وين تروح؟ روح للبيت. روح للبيت. اسلوبك وذوقك شلون وافقت بيك اني؟ سراء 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 وعفتي الفيديو وراح تخزينه، ظلي بس اشتري اكل. ايش بيها؟ ايش بيها؟ راح تصير دبه حميسه، راح تصير دبه حميسه. ما راح اصور هذا، تحبه اخذ. ما اريد اصلا، انت وياي يوم سويتي لنا اكله طيبة، اكلك يخزي فاضحتيني قدام العالم والمتابعين. امشي مريم. روحي. اللي تاكل داقوم اروح. هذا كله تتلي لابسيه كله ابو الليرتين برازيلي. ترى يا جماعة ترى تكذب عليكم على اساس عديه لابسه ذهب. اي ترى تتفيق قدام العالم، اي تتفيق ترى. بس لا تزعلين الله يخليك، ليش زعلانة؟ تعالي بس اي شو بس هاي تصرفات. ليش احنا نسوي 3 دقائق بالماركت غير تتحملينه. وخر. هاي ايش بيها؟ طلعه مو حلوة وياك. اي والله طلعه مو حلوة وياك. التعامل هذا وياك. اي دقومي من انا خربتي ام الفيديو، دقومي. يلا باكر وراك مدرسه، كافي سدها للكاميرا. كافي. منو مصور؟ ما مصور اني. قومي بدلي وراك يلا مدرسه. ماما يلا قدامي يلا. طلع خربتي ام الفيديو، خربتي ام حياتنا، انت مين شفناه؟ شفنا كل الفقر. زين. مريم مريم عوفية بس دقيقة اقول لك احنا اليوم شكلنا احنا مقتولين مقتولين. لك بس دقيقة خلينا هسه نضوج. شو نسوي هسه؟ نطق بيض على انطق بيض هسه لازم وصلنا لمرحلة البيضة. خرب حظي. قولها باكر اذا تخليني اداوم بالمدرسة لا اشمر البيضة واكسرها، اتفقنا؟ المشكلة اني ما اقدر اكسرها لان انا دا اصور. يعني ما داوم. اي سرعة وين خلي تجي؟ تعالي وينك؟ تعالي تعالي دمرتي ام وينك؟ اسمعيني باع اقول لك قبل لا تبدلينه، مريم باكر ما تداوم بالمدرسة. اذا تخليني اداوم ولا اكسر البياضه. اذا تداوم مريم هسه تكسر البياضه. دي هاك اياها يلا. ومريم ما تداوم وغصبا ما عليك مريم ما تداوم بالمدرسة. No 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 no. مريم داوم باكر. الله يخليك. صوتها منو راح ينظفها؟ انت تنظفيها وغصبا ما عليك. اكسر البيضة الثاني. ما لا تكسرين البيضة الثاني، وخر عني ورا الدم. ولك صارت مريم كسريهن. لا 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 ما كسريهن مريم كلهن. طلعوا الذعر. اخ عوفي مريم. لا حرام حرام. لا كافي حرام. علي وخر. لا الله يخليك. بسرعة الله يخليك، بسرعة الله يخليك، بسرعة بسرعة. الله يخليك. اكسرها اذا تكسرين. الله يخليك. والله طلعتوها ايش فيكم؟ والله احنا نعتذر. والله فلا انظفه زين ما انظفه اني. ما انظف. جماعة مريم سوت الموضوع صدق والله العظيم. ليش هيجي؟ اقول لك علي عجبتني شكرة، عجبتني شكرة جهنمية. شنو هي الشكرة؟ لا على اساس زين لو لا لا تدوخيني. وهاي اظافيرك خلينا هنا نشمرها. يلا. صارت بالالعاب يا جماعة. بس شوف اليوم ايش راح اسوي. لا مريم الله يخليك. شوف اليوم ايش راح. لا مناظر، لا المناظر مال مريم. لا يا جماعة مريم الخاطري، مريم لا تعصبين، ابوس ايدك. الله يخليك مريم ملاعيب. صراحة با علي والله العظيم ردنا نسوي بيك مقلب انا وسان ومريم، مقلب انه نتجاهلك ونسوي نعاندك وشغلات شو اسمها استفزازيه همينه، واحنا اسفين منك. طلعنا نصور فيديو خبصه ودمرتوا ام الموضوع صدق لا تشاقه. والله نعتذر من عندك مريم، بوسي ماما اعتذر من عندها. تصرفاتها ما عجبتني. لا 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 تعتذر والله ده تشاقه. لا يا مريم بوسي ماما، ولا لا لا, لا يلا والله مقلب، والله دن الشاقة وياك على اساس انه دن ضوجي كان وياها، ومريم تدرين بيها من تلح وتمثل. متحضره وكيف طلعت ام الفيديو ايش بيك؟ اعطيك 3 دقائق بالماركت والله لا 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 مريم مو ننطيها طبعا ما اعيدها والله. اي والله هي دت الشاقة. يكسر البيض وكسر ظهري يعني بين ما لفيته ونظفته. اسفه والله اسفه، بوسي ايدها ما سراء مريم. يلا اسفين حبيبتي، يلا يا عمري يلا والله نعتذر، والله حبينا نسوي هيك فيديو تغييري. باكر انت تحبين المدرسة؟ احب المدرسة طبعا، غصبا وعلي اداوم. عافية عافية بالورده، هي كانت فقط تشاقه ويا امها وحبينا نشاقه. لك على خبر مهم. خبر شنو الخبر؟ تريد ترقص بالتيك توك؟ لا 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 عفوا والله تشاقه، والله تشاقه، والله راح تقتلها والله. انا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، حطوا لي like ولي والمريومه بعنا 6 سرعة. اذا حبيتوا هذا الفيديو كثروا لهم بلايكات حتى اني اسوي بيهم مقلب واخليهم يبكون دم. نشوفكم بفيديو جديد. bye bye. حطوا.